داليا فين هي؟ مش هتيجي؟ وتلاقيها بتظبط نفسها يا يونس. هما بنات اليومين دول يس وايه من غير الاكستنشن والبوش اب والسيليكون. طب ده احنا مره كنا جايبين نسوان انا وكردي والبت لسه بقلعها والله. لا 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 انا بنتي داليا كله طبيعي في طبيعي. ومين يشهد للعروسه يا ام العروسه؟ بكره نقعد جنب الحيطه ونسمع الزيطه. عموما احنا يونس ابننا سباح وجاهز من مجاميعه وشقه امه موجوده. اللهم طولك يا روح. وعلى كده الابوار ما فيهوش بسبوسه بالبندق. شوفوا بهوات انا بنتي ما تخشش على عفش عادي. البيت هيتفرش احسن فرش والعفش هيجي من دمياط بالطياره بس مش هنكتب قايمه. وانت يا يونس هتصرف على بنتي منين؟ انا اللي اعرفه انك ما بتشتغلش. ولا مؤاخذه في الكلمه امك اللي كانت بتصرف عليك. لا والنبي والنبي اديني طلقه في الفانيلا. مش طايق انا راضي. مساء الخير. ما شاء الله كل عزوبة بالفلك. من شر ما خلق. تعالي يا عروسه اقعدي جنبي. لا انا مش شايفه. ده انا شارب فودكا العصير هيعلي معايا. اسم الله عليك يا حبيبتي اسم الله عليك. انت بتعمل ايه؟ انت فاكرها لانكا؟ بعين يا يونس في ايه؟ انت لما انت تعين انا اعمل ايه طيب؟ عينت خلاص. نقرا تقروا الفاتحه؟ قوم يا بنت اقعد هنا. اه والنبي يا عم انا عايز اقول كده من الصبح. حاضر. ليه؟ في يا اخوانا؟ البضاعه عجبانه واحنا شاريين. كاتب الكتاب والدخله الجمعه الجايه. انت مستعجل عليا يا جدع انت. ومين فيهم يا بنت اللي هيخش عليك؟ يونس طبعا يا بابا. مين فيهم يونس؟ انا طبعا يا بابا. انا طبعا يا عمو. بقول لك ايه يا جدع انت وهو انا مش مرتاح للجوازه دي. قوم يا بنت خش جوه. حركه. حاضر. اما نشوف بقى مين خان يونس دوت اللي ظهر فجأة. تسمح لي بكلمة على انفراد؟ أوريك مين خال يونس اللي طلع فجأة ده؟ هنطول أجيب معايا العلبة ولا؟ بالعلبة يا حبيبي. ما تخبطوش والنبي. ما تخافش أنا مش هأذيه. أنا عايز الفانيلا بس. سيجارة يا أبو عليا؟ ما دخلش. أبو عليا أنت عمرك رحت كفر الشيخ؟ لا. يا شيخ. الست امتسال جارتكم اللي في الدور الرابع خامس شقه على الشمال، اخبارها ايه؟ الحقيقه ده علاقتي محدوده جدا بالجيرانها. محدوده لدرجه انك تجيب لها سلسله ما شاء الله عيار 18؟ ده بيوصي على سبع جار. والخمس كلاسين للامبراطور اللي هديتك بيهم. النبي ايه بيت الهديه؟ وقميص النوم الشيفون اللي النبي توتي صوتك. صلوا الحوض. النبي يقول واحدة كمان. النبي بقى تنيل انت طلعت راجل تافه.